الى السيد حرام ارسل تحيات. السيد حرامي. نعم. نعم. الى السيد حرام ارسل تحيات، الى الحوت الابد ما ظنتي يشبع، الى كل من ملك بربيل بيتين وعنده بكل فرع بدهوك مصنع، الى من باق حقي وحق الايتام نطاها الكل شريفه قباله تنزع. الله أكبر. اريد حكاية اقول لك وحده لا غير، واحسها من الدليل تريد تطلع، مصيرك صفحة سودة ملطخه بعار. إي والله. لان بينا خنت يا الجيت تفزع. اي والله صح. مصيرك صفحة سودة ملطخه بعار، لان بينا خنت يا الجيت تفزع. واريد مرة واحدة تقارن وياك، ولو ادري النسب مقلوبة تطلع. الله الله. بطيء انت بمشيتك ويا العمار، ولكن باللغف من كلها اسرع. أسرع. قميص بستره ضم الدار الفتوق، والف جاكيت بالساعة انت تنزع. بديع. تحير بياهي تبدي بشفتك تلوج، وانا بشفت الضرس والنابي يقطع. الله. يسد عين الشمس موكبكم الفات، وانا جدام الحفر خلتها تضلع. الله. تشق زيج الليالي بصرخه الجوع، وماطل بلك خيط النور يطلع. يطلع. يصحين الفجر كل ظنك ارتاح، احس بيمتلي للفات يرجع، لان ما عندي لقمة عارك الجوع. على الريوق اجر حجار وابلع، ومن قد ما تهرش الراس الجفوف جهال عرفه وبهاول دل اصلع. الله. وحتى من المدارس بطلوا صغار، لان مبلغ قلم ما عندي ادفع. اشكرك على الوظيفة واني ممنون، دوامي من السطح للهول وارجع. وارجع. خير بلادي كله قبالك اليوم، اخذ منا تريد ان كان تقنع، ولكن بيها ضايع جف التراب، اذا عينك دواها بهاي تقلع. سلام.